عليكم ومرحبا بكم في وصفات مسلم. اليوم غادي نقدم لكم لابيش بالفريزون مونغ وبنكهه البيستاش، كتجي رائعه لا في الشكل ولا حتى في المذاق. وقبل ما نبداو الفيديو ان شاء الله ما تنساوش تشاركوا معايا في القناه وكذلك الضغط على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. نخليكم دابا مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه لكل هاد الفريز كنحتاجوا ليه 300 غرام ديال الفريز مطحون، 70 غرام ديال السكر سنيده، راس معلقه صغيره ديال الروح ديال الفريز وربعه الوريقات الجيلاتين. ندوزو دابا لطريقه التحضير. كناخذوا كاسرونه نديروها فوق النار، نديرو فيها الفريز مطحون، نديرو السكر سنيده، ونديرو راس معلقه صغيره ديال الروح ديال الفريز. هو غيعطينا اللون وغيعطينا المذاق. وبالنسبه للوريقات ديال الجيلاتين غناخذوا اناء نديرو فيه الماء بارد ونوضعو فيه الوريقات ديال الجيلاتين. نحركوا الفريز ديالنا ونخليوه حتى يغلى. بعد ما وصل لنا لدرجه الغليان كيف ما كتلاحظوا صافي كنزلوه من على البوطه. كنجيبوا هاد الاوراق ديال الجيلاتين نعصروهم مزيان من الماء، نحركو حتى يذوبوا لينا. صافي كناخذوا هادو اللي كنخدموا بهم الشوكولاط ديال لي صابلي بريستيج. كنعمر هادو بهاد الطريقه. صافي بعد ما عمرتهم نخليهم يبردوا شويه عاد نخشيهم في المجمد. ندوزو ناخذ هذا ديال لابيش رقيق الصغير كاع. انا غلفتو بالبلاستيك الغذائي كيف ما كتشوفوا. نخليوها شويه تبرد عاد باش نخليه شويه يبرد عاد باش نديروه في هذا ديال لابيش. ها هو من برد كيجي على هذا الشكل هذا. غادي نفرغوه هنايا. صافي كيجي على هذا الشكل هذا وندخلوه للمجمد 3 ديال السوايع حتى يجمد لينا مزيان. عاد نخرجوه وندوزو دابا لتحضير لاموس بالفريز. بالنسبه للاموس بالفريز كنحتاجوا ليها 250 غرام ديال الفريز، كنحتاجوا ليها 4 الوريقات ديال الجيلاتين، كنحتاجوا ليها الروح ديال الفريز، كنحتاجوا لها 100 غرام ديال السكر سنيده، وكنحتاجوا الكريمه السائله 350 غرام. ندوزو دابا لطريقه التحضير ديالها. اول حاجه كناخذوا الكاسرونه نديروا فيها 250 غرام ديال الفريز، مع سكر سنيده،
مع راس معلقه صغيره ديال الروح ديال الفريز. غيعطينا المذاق ويعطينا كذلك اللون. نخلطوهم هكا ونخليهم حتى تطلع الغليه. ندوزو دابا باش نطلعوا الكريمه. كيف ما كتلاحظوا نطلعوا الكريمه صافي. ها هي الكريمه ديالنا طلعت واجده. ها الكريمه ديالنا واجده وحتى الفريز مع السكر واجد. غنزيدوه عليه شويه طلع لينا الغليان مزيان. وبالنسبه للجيلاتين انا فزكتها درتها في الماء بارد. ملي كنشوفوا هاد الفقاعات هادو كنعرفوه بلي راه وصل لدرجه الغليان. كنطفيو عليه. ناخدو هاد الجيلاتين نحيدوها من الماء نعصروها مليح. نضيفوها للفريزو سنيده. كتذوب كيف ما لاحظتوا. بعد ما برد لينا الفريز والسكر درنا فيه الجيلاتين كنضيفوا ليه شويه ديال الكريمه. بالنسبه للكريمه ما كنطلعوهاش بزاف كتبقى هكا شويه خفيفه ما توليش لنا بحال الزبده. نخدموا هكا شويه. عاد نضيفوا كلشي على الكريمه. كتجي هكا لاموس بالفريز. كنجيبوا هاد المول الثاني كنضيفوا فيه شويه. بهذه الطريقه هذه نطلعوها مع الجناب. نضغطوا شويه. كنجيبوا هاد الكولي د الفريز اللي حضرنا كيكون هكا جامد. كنحيدوا عليه هاد البلاستيكه هذه اللي كنا حضرنا ليه. كنديرو نضغطوا عليه شويه. نغطيوه بلا كريم.
ونضربوه هكا باش الا كاينه شي بلاصه ما فيهاش الكريم تساوى. صافي كيجي على هذا الشكل هذا. غادي ندخلوه للمجمد كذلك 3 ديال السوايع ونتلاقاو باش نديرو لاموس ديال المونغ. بالنسبه للمقادير ديال لاموس بالمونغ كنحتاجو ل 250 غرام ديال الكريمه السائله، 300 غرام ديال المونغ مطحون، عندنا 150 غرام ديال السكر سنيده و4 الوريقات ديال الجيلاتين. ندوزو دابا لطريقه التحضير. كنشدو كاسرونه كنديرو فيها المونغ والسكر سنيده، نخليهم حتى يطلع معاهم الغليه وندوزو نذوبو الجيلاتين. ناخذوا الماء بارد نديرو فيه ورقات الجيلاتين بهذه الطريقه ونطلعوا الكريمه. بعد ما غلى لينا كنطفيو عليه نجيبو هاد الجيلاتين نعصروها، نحيدو ليها الماء نخلطو هكا حتى تذوب. بعد ما طلعنا الكريمه هذا هو الشكل ديالها، نخلطوها شويه مع المونغ والسكر والجيلاتين، عاد نضيفو الكل على الكريمه. ونخلطوه هكا بعد ما خلطنا الكريمه كتجي على هذا الشكل هذا نخليوها في الجنب. نجيبو هذا المول الكبير ديال لابيش ندير ليه البلاستيكه وغندير ليه هذوك اللي موتيف اللي درت قبيله ديال الكوليد الفريز، درتهم في هاد ديال صابلي بريستيج ونزوقهم هكا بهاد الطريقه هذه. كيجيو على هذا الشكل هذا. غندير الكريمه في الوسط بهذه الطريقه هذه، نديرها مع الجناب نحاول نهبط الكريمه للاسفل. ناخذ هذا الكولي ديال الفريز ولا موز ديال الفريز اللي سبق لي وحضرت
تيكونوا جامدين كيف ما كتشوفوا. ونديرو في الوسط. ونحاول نضغط عليه يهبط شويه الاسفل. بهذه الطريقه يهبط شويه الاسفل. صافي نغطيوه بالكريمه. نسويو ليه الوجه ديالها بحال هاد الطريقه هادي. نحاولوا نعاودوا نضربوها باش ينزل لينا الكريمه الاسفل. صافي كيجي على هذا الشكل هذا. والطبقه الاخيره كتكون عباره عن الجنواس. بعد ما جمدات ليا لاموس ديال المونغ كنخرجها كتجي على هذا الشكل هذا. انا شديت الجنواز اللي سبق لي حضرتها. بالنسبه لهذا اللون الاخضر درت ليها الملون الاخضر ودرت الروح ديال البيستاج كتجي على هذا الشكل هذا. نحاولوا نسقيوها. هاد السيرو هذا اللي كيتكون من الماء والسكر ودرت فيه شويه ديال الحامض. صافي غادي نقلبوها ليه. بهذه الطريقه هذه. ونعاودو نسقيوها. انا غنكمل هكا ونتلاقاو نشوفوا الشكل النهائي ديالها كيفاش كيجي. الشكل النهائي ديال لابيش ديالنا كيجي رائع لا في الشكل ولا حتى في المذاق. بالنسبه لهاد اللمعان انا درت الكليكوزون ناباج دابوا ليا شويه في الكاسرونه ودهنت بهم كيعطينا هاد اللمعان اللي كتلاحظوا. نتمنى تجربوها وتنال اعجابكم وما تنساوش تشاركوها مع الاصدقاء وكذلك الضغط على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد وبالصحه والراحه.